هاي ما قلت لكن بجيرانكم البقايا دي. والله الليلة شفتي يا شوشو لقيت لك ماشية في الشارع، عاد لابسه لبس وتتقدل، عجبها روحها وتتقدل كشفتي. والله الشارع ده كله دخل في اظافر، وانا حنان جوطه دي كنت شفتها ولقيت اتغابيت في العرفة. وب علي وب علي الكل علي وب علي، بس بقيت شغالة كده في الشارع. والله انا حنان جوطه دي اللبس اللي لبسته ده انا شفتي في البيت ما بلبسه، خليه في الشارع. فضحتنا فضيحة والله العظيم، عملت لنا سمعه عديل في الحلة. هاي لكن يا جوطه يا اختي دي ما الموضة، بعدين كم ما لبست كده الرجال دي نجيبهم كيف؟ ما لازم نلبس. يا اختي هي بغير موضة ولا كلام فارغ معاكي، وانا اوريك سر، اوريك سر. الرجال ده تجيبون بيدي بس. التشومه، شفت التشومه دي؟ تقع التشومه دي بس، غير ما في اي حاجة عني. شفتي؟ وهنوريك الدعيتر ده بالذات بس تقعي لك فوق كور، كورة بتاعت ملاح. شفتي ملاح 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 تقليه تقعدي ليه؟ عصيده، شفتي دعوسيه لما شفتي لما تعصبي، شفتي؟ وبس، ومديده وفطير واي شيء، كورة مارقه، كورة داخله، كورة ما والله العظيم تمسكي في يدك كده. دعيتر؟ ايه ايه يا اختي، هي احلام ليه حاجة كده، خليها. اديني دخلي يدك في يدك في جيبك واديني المعلوم، اديني عشان المواضيع تمشي. وانا بحذرك اياك تلبسي لي لبس بجيرانكم البجاي دي، باقي الدعيتر ده قلبه حار وحمش، وده تقدي ليه الشغل البس زي لبسها. معك حق يا جوطه، والله حلبس لبس محترم. دعيتر قديته منها هسه باظ خلاص. سماح لمتنا عليه.